خوتي مغاربه، تحياتي لكم. برشلونة خسرت مع اتلتيكو مدريد. خوتي، ما لاحظتوش هاد الايامات باللي ريال مدريد خسرت مع اتلتيكو ب5-2 وبرشلونة خسرت ب4-0؟ خوتي، هادشي كيبان لي انايا بعض المرات، بعض الماتشات كيبان لي بحال لي واش الماتشات كيوقع فيهم، واش كيتباعوا، ما فهمتش. يعني كتلقى البارسا تخسر ب4 مع الاتليتيكو. هي اتليتيكو راه فرقه كبيره، حتى هي فرقه، ولكن حنا بغينا نعرفوا زعما التحليل ديال هاد الماتشات هادو كيفاش كيتمشاو. تخسرت الريال ب5-2 مع اتليتيكو، حتى واحد ما كان كيتوقع الريال غتخسر ب5-2 مع الاتليتيكو. دابا سميتها دابا برشلونة ب4-0، وديغو سيميوني زعما هاد اللعب كامل عند اتلتيكو مدريد باش ربحات ب4-0. هادشي ما مفهومش. كتلقى الفرقة ماتش كتربح ب4 وماتش كتصدق خاسرة ب5 ولا ب4. هادشي ما مفهومش. داك المرة عاوتاني باريس سان جيرمان ربحت الانتر ب5-0 في الشامبيونز ليغ. خوتي، هادشي ما مفهومش صراحة. اتلتيكو لا ربحات باللعب مزيان، ولكن 4-0 راه ما مفهوماش الصراحة، والله ما مفهومة. بعض المرات تلقى السيتي تخسر مع فرقة ضعيفة، يعني بحال داك النهار يونايتد رابحة 4 د الماتشات والماتش الخامس تعادلات فيه مع من؟ مع ويست هام. والمانشستر يونايتد ربحات فايتة، رابحة السيتي، رابحة الارسنال، رابحة بزاف فراقي كبار. يعني كيبان لك هنا شي علامة استفهام ما مفهوماش. وتحياتي اخوتي المغاربة.